منها، لا. منصور طلع معنا اليوم. ما ريتش، خاطر راني قاعدة في حوشنا، ال réseau خايب، كي نخرج لبرا هكا ساعات نشوف العقرب حيل وكهو. مازال راهو الجلسة مازالت ما تحددتش. بالنسبة اللي سلوا فيه على عفيفه، لا، كان سماره راهي مساند عفيفه. لا، ماني قلت لكم وراي زرتها نهار الاثنين، تعب شوي وربي يفرج وكهو. مازال ما فهمت حتى شيء جديد والله. مازال لاباس. امك، امي والله مساكنه مريضه شويه، امس مشات تتعدي عندها هكاك الجلطة رهفيه جاتها، ما نخش، تعبت شوي، الله غالبك. اهو كل اثنين نزورها والله، كل اثنين. ان شاء الله ربي يفرج عليهم يا اخي، ان شاء الله ربي يفرج عليهم الكل. ولا ادعوا لها. والله يدعوا لها، اقسم بالله ديما يدعوا لها، نعرفهم والله الكل يدعوا لها، ديما يدعوا لها، حتى ما غير ما تقول الكل. مازال حنانا والله ما عندنا، مازلنا بخلاف الزيارة رانا مازلنا ما فما حتى شيء، مازال جلسة الاستئناف مازال. ان شاء الله ربي يفرج عليهم. يعيشك، يعيشكم. الناس احوال صحتها، صحتها كما تعرفوا عفيفة بالله، واحد في حبس كيفاش تحبوا الصحة نتاعها تعبة، ما الحمد لله، ماني قلت لكم ديما نقول الحمد لله، حتى كي واقفة حتى على رجلها. والله ما نعرفش رمزي شكون المحامي نتاعو، والله لا نعرف نتاع ربي، نسال عليه زاد عند اخته، اما المحامي نتاعها ما نعرفهمش شنو، ما نعرفش المحامي نتاع شكون. امي هكاك ما خرجش حد، راهو مازال ما خرج حتى حد. سلام. مش امل ان شاء الله، انا نقول ديما ان شاء الله، ديما الواحد يقول ديما ان شاء الله، خاطر ما الامل كان في ربي، راه ديما الامل كان في ربي، الواحد راهو يدعي لها وعلى ربي هكاك ان شاء الله. نصور ما فاهمه شيء، ما فاهمه حتى شيء، اكيد مش تفهم شيء عفيف، ربي يفرج عليها. يرحم والديكم انتم حتى كي تسالوا، يرحم والديك انت يا عقرب هذا، والله وقف معايا، والله راهو مخلي بيا اصل، وقف معايا انا وامي وخويا، والله وقف معايا، عاون فيا ماديا وما من غير مزية واجبنا. والله حتى كي تسالوا، والله يرحم والدي، هو برشا ناس هدى ماني ديما نقول حتى كي يسالوا بركة، حتى والله العظيم ملي تشدت عفيفة في الحبس والله لا نطيبني، بنات حلال اصحابهم يطيبوا ويجيبوا لي في القفه حتىش الباب الحبس، والله يهزوا لها في الدبش، مش مقصرين والله، الواحد لا عارف كيفاش يشكركم اصلا. الله يرحم والديك، والله الله يرحم والديك من الناس الكل، حتى كي تسالوا كهو والله مزية منكم، والله يرحم والديك. حتى هي تحب الناس الكل. والله حتى هي دوما وصلت اقسم بالله تقول لي وين زعما مازالوا يتفكروا لي بالله حلي الله يطمنيهم علي، قلت لها من غير ما نحل، راه والله العقرب بركة كي يحل الناس الكل تجي تسال عنده، فهمني كي ما ينساها حد. ان شاء الله ربي يفك سراحهم، والله ان شاء الله ربي يفك سراحهم الناس الكل. الله غالب والله الله غالب، هذاك الواحد شنو ينجم يقول، هذه حاجة بيد ربي مش بيدينا احنا، كان جات حاجة هكا تشري ولا باش نجموا، الله غالب الواحد ما ينجم في الحاجة هذه، ما نجمش يتصرف غير انه يدعي لها. الله يرحم والديكم، والله ناس ما نعرفهمش يكلموني اقسم بالله من كل بلاصة، الله يرحم والديكم. امي.